خوتي المغاربه، نبغيكم تكونوا على خير وبخير وديما مغرب. خوتي المغاربه، اللي بغى يدير شي مشروع صغير يخدم بالفيسبوك، يخدم بالفيسبوك، يشري السلعة يحطها في الدار، يبارطاجيها في الفيسبوك، في داك المتجر ديال الفيسبوك. هذه كتسمى التجارة الالكترونية للشباب اللي مثلا في اوروبا بغى يخدم بهذه الطريقة في الفيسبوك، التجارة من الفيسبوك يخدم بها حتى في اوروبا. هذا المشروع هذا ما عندكش المحل، يمكن لك تخدم بالفيسبوك، تشري السلعة ديالك وتبارطاجيها في الفيسبوك ودير الثمن ديالها. ومثلا واخا تكون خدام بالنهار وبالعشيه تدي السلعة لماليها بالعشيه. مثلا انت راك قيلتي خدام، صورتي نهاراتك، صورتي مثلا القوت اليومي ديالك وتبيع بالعشيه. حتى الفيسبوك، حتى الخدمة ديال الفيسبوك راه مزيانه. خوتي المغاربه، راه كاين ما يدار المشاريع ان شاء الله. اللي باغي يطور راسو، يعني خص يكون عندك جوج خدمات في المغرب اللي بغيتي دير الفلوس، اما خدمة وحده راه ما واكلاش اخوتي المغاربه. وتحياتي لكم اخوتي المغاربة وديما مغرب.